السلام عليكم، كيف الأخبار؟ كيف الأحوال؟ وجاكم هذه الأسطورة إن شاء الله بخير. اليوم بنلعب ماينكرافت. طبعا زي ما تشوفوا سوينا أخيرا سويت لي ذا السكن إن شاء الله يعجبكم. سويت لي مزرعة أوتوماتيكية ومزرعة، طبعا قصب السكر هي المزرعة الأوتوماتيكية ومزارع أشياء. سويت لي بوابة نذر، سويت لي دروع، سويت لي أغراض، سويت لي بطاقة ليمون، سويت لي بوابة نذر، سويت حاجات واجد ما تطلبتها. يلا نلبس دروع. أنا نروح نسوي القرب أو سويتها من هذا. سنروح رحلة للبحث عن الكنز. يلا نروح نبحث عن الكنز. آسف. اوكي، خلينا نروح نبحث عن الكنز الحين. اوكي، ما شكل سويت قارب، سويت عادي. خلينا نسوي بعد مرة. ما فيها شيء. راح ادخل خشب من ضمن الخشب. طبعا جمعت خشب واجد. اوكي، نسوي ستيك. نسوي قارب. يلا نروح. عندنا شموع، عندنا خشب. اوكي، أكل. اوكي، طبعا صرت سمك وشفت سمك وشفت قروي جنب ويا علامات. اوكي جميل. شفت قروي ويا علامات، والقروي ده ويا يوم قتلته طلع لي حبل. الحبل هذا ربطه في الحصان. يوم رحت كيف طلعت لابس، طلعت شوية بعد ايرون، وطورت لي السيف. طورت السيف طبعا ما خليته يدمج، خليته لو وديهم بعيد. خليت لو البيكاكس efficiency 2 تكسير أسرع. يلا انزل. سويت لي سكن في هذه القطع. طبعا شوفوا سويت لي مزارع حصان. هذول حصان تاني طلع لي حبلين. اوكي، ما ادري كيف جاي الحصان. جايبكني ها، هو جايبك. قيسك. اوكي، شكل حبل. اوكي شكل حبل. اوكي خلينا نروح نشوف لي الصدر. طبعا الصدر 6 بالسنارة. قال لي يا اخوي عذرني يمديك تصيد الصدر بالسنارة. تعال يلا. الصدر نطته زينة، سلو سريع. اوكي، احسن من ذاك الحصان. جاي بقتل ذاك الحصان. اخلي ذا الحصان. لا دخلوا. ليش طبعا لا تموت. اوكي، بعدين بعد اللي غلطة الكريبر المجنون ده. اوكي، اوكي
الحصان زي ما فجر الحصان. اوكي تعال تعال تعال. اوكي تعال يلا. اوكي اوكي يلا بينا. يلا طالي بيت انا نقول لك علينا يا اوكي نمشي ما نسيت شي. المهم خلنا نلعب اسمه اذا شفت بحر برجع لكم. اوكي شفت قرية وانا ادور على البحر. قرية غريبة اول مرة اشوف قرية كذي. اوكي قرية غريبة عجيبة فيها سرير. شكرا. كيف غيروا قرية تفتح لي جديد. وشو سنورة طاقة المستوي. تعال لا راح باكلش لا أرجوش ما بختارش. لا تعال كلنا تاكل ده تعال ما بسوي شي سريعة. أخذتها حلو. اوكي كلهم لازم يكون مو مشوي عشان ياكلوا. اوكي خلينا نشوف ايش موجود في البيت. ممكن نغير الحلقة خليها استكشاف القرية. قرية كبيرة. اوكي اوكي صندوق. شوي زحلة بالحاجة. شكرا على السرير. باخذ الصندوق 1 2 3. بطاطس ولا ماذا؟ هي بطاطس. اوكي الحاجات. اوكي شكرا على اي حاجة. شوف قرية كيف تدفع سرير. شكرا. لا نقول لا. اوكي سرير شكرا. والله هذا المرة ده يشوي لك. آسف ما أقدر أعطيك. مصباح بدأت بالفكرة بس شو صندوق غريب واخر. شكرا. اللي يعرف ايش صاير هني اللي في التعليقات. آسف سنورة تصير تاكل صوت سريع. اوكي شكرا على السرير بعد. القرية مليانة أسرة. اوكي خلاص ما باخذ أسرة بعد. خلينا القرويين. ما شفت الصندوق. ليش شكله في الصندوق؟
كيف الحال؟ مواليد. أنا أدخل بيت بأخلي الباب مفتوح عشان أعرف دخلت ولا كأنه شكله عشان نسوي الفخ. اوكي شكرا على الفخ. مكاتب فايل التطوير في فوق. باخذ المكاتب لو سمحت. ايوه شكرا. لا اعرف وشو ذا، لا اعرف اكتبلي في التعليقات. اوكي شكرا على المكاتب. شكرا. جزر. الجزر باخذ جزر. الجزر مفيد للنظر. باخذ الجزر التي مفيد للنظر. شكرا. اوكي وشو ذا؟ باخذ اي شي في طريقي. لا يعرف يكتب لي بعد في التعليقات. انا ما اعرف كذا. شكرا. اوكي زومبي غرقان. تخافي. اوكي جرس تصل. كيف تشغله ما سكيل يكون باخذ اي شيء في طريقي. شكرا. اوكي كله غالي. سلام. كمان ردت تعطيني لابسة والله غالي. تعال ايش فيك مسكين، ما عندك شي اشتري منه. اوكي ذاك البيت بعد كان ينام عندهم. نايم. خلي بالك. اشوف. اوكي نمنا. صباح الخير. اوكي طلعنا. اوكي حلت المشكلة اخيرا. صباح الخير. مساء هذا منكم. زين اضربنا بزعل بس يلا باي. الحين نوصل البحر وارجع لكم. واخيرا البحر. صار لي ساعة ادور. اخيرا شفت البحر. الحين نشوف السفن.
جدا بالله على الرحمن. يلا نكمل. اوكي في ولا شيء. الحمد لله. اوكي يا الله يلا. اوكي مشي. الحمد لله بس. يا والله ما في ولا شيء. في زومبيين غرقانين. كيف الحال؟ اوكي ما ادري وش الصوت. سمعت القمر. ما ادري شو. ما في ولا سفينة. هذه رسمنا. ما في سفينة. كأني شفتها. جايلك القارب أصلا. شفتها هذي. زومبي. سفينة بالسلامة. قادرة. شو شو ذا؟ وات هني؟ ما فهمت هذا. شو هني؟ اوكي مرة دخلت الأماكن. نعود للبحر. اوكي ما في ولا شيء. شلتنا البحر. ما في ولا شيء. حرام. شكلي خلاص الحين بنهي المقطع. خلاص بنهي المقطع. أو نروح كهف. خلاص خلنا نروح كهف الحين. نشوف هنا حاجات حلوة. كهف شفت كهف. كهف واجد. اوكي هنا هاي كهف. اوكي شكلي بقتل نفسي. خلاص هذا بقتل نفسي عشان ارجع البيت. شوف اي زومبي غرقان. شكرا. هاي واحد دائما قهوة بس. طيب
وصلنا البيت. اللاج حل مشكلة اللاج هذي، يبقى أخف شوي اللاج، بس الحين بدأ يعود. كيف يعني إذا أصور بتعود اللاج؟ اوكي المقطع ونشوفنا نفس. اوكي خير. قطرة دستونية على المياه أخوي على الله. بعد إذا تشتغل هاي الدفع وتروح تجلي لك قطرة دستونية عشان يستوي ذا. اوكي شوفوا 1 2 3. واو واو. هاي ناخذه. يعني ما أشوف القصب السكر فايدة واجد. ثمانية وخمسين يعني 250. اوكي نطلع. اوكي المقطع. هنا وصلنا لنهاية المقطع. أتمنى أن المقطع عجبكم. لا تنسوا لايك، اشتركوا في القناة إذا مو مشتركين، وبس. السلام.